السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الإطار الوطني موسى بن زروال، إطار وطني في كرة القدم واختصاص جميع الرياضات. عندنا واحد الدروس اليوم حول عدة رياضات، وهذه الأشياء أتمنى من الجميع يعني يكمل هذا اللقاء اللايف باش نشوفوا عدة محاور أهمها، ولأن مازال ما دخلوش الناس غادي نحاول نتكلم بشيء من الدارجة المغربية واللغة العربية باش الكل يفهمني على الصعيد العربي. عندنا 7 عناوين للنقاش أو للدرس. الحصة التدريبية. ما هي الحصة التدريبية؟ التدريب الحلقي، مشروع لياقة بدنية. رابعا التدريب الذاتي، فيه عدة ناس ما كيعرفوش يدربوا أنفسهم، يعني نتكلموا على التدريب الذاتي والمشروع نتاع التدريب الذاتي وكيفية استعمال التدريبات الشخصية. التدريب الذاتي، مشروع التخسيس، إنقاص من الوزن. هناك مفهوم خاطئ عند عدة ناس يعني في مسألة التخسيس الذاتي. الإنقاص من الوزن، هذه الإشكالية المجتمعية حاليا عالميا وفي عدة دول عربية خاصة. هناك آفة كبيرة نتاع الإنقاص من الوزن. نتكلموا على الانرجي، يعني الطاقة، كيفية استعمال الطاقة في التدريب، وما هي الطاقة في التدريب، وكيفية استرجاع الطاقة. هناك 7 عناوين اللي غنتحدثوا عليهم. انا ما غاديش ننتظر شي واحد يدخل، ولكن غنطلق وبعدين غادي نعيد التكرار نتاع هاد العناوين باش اي واحد ممكن يعيد هذا الفيديو هذا. تحية للجميع. باش ما نطولش في هذا اللايف هذا، غادي نتحدث مباشرة، غادي نبداو بالحصة التدريبية. السلام عليكم، موسى بن زروال من المملكة المغربية، إطار وطني في كرة القدم وأخصائي في جميع الرياضات بحكم التكوين تاعي سنة 1987 دراسة في جميع الرياضات، و5 سيفيات، واحد في كرة القدم و4 آخرون يعني في جميع الأنواع تاع الرياضات والمشاريع سواء في المغرب أو خارج المغرب، كمدرب في القصر الملكي في المغرب بأكادير، وكمدرب في مشروع لياقة بدنية في دولة الإمارات، كأحد أهم الأطر مع المدير الوزير الحالي السيد أشرف صبحي وزير الشباب والرياضة المصري. اشتغلنا في عدة مجالات، اشتغلنا في ألعاب القوى، اشتغلنا في الماراطونات، ماراطون أبو ظبي مثلا. اشتغلت سنة 89 كمسؤول عن الافتتاح نتاع الألعاب فرانكوفونيا، رسالة تهنئة من عند الملك الراحل الحسن الثاني. يعني هاد الأشياء بغيت نوصلهم لبعض المدربين المبتدئين، ونوصل هاد الأشياء المدربين الحاليين اللي خصو شي حاجة، يعني لازم أي شيء يستفد منه. قلت غادي نتكلموا على 7 محاور. نعيد مرة ثانية ونبداو. الحصة التدريبية، التدريب الحلقي. ثانيا مشروع لياقة بدنية. رابعا التدريب الذاتي. خامسا مشروع التخسيس، الإنقاص من الوزن. سادسا الطاقة. سابعا استرجاع الطاقة. نبداو بالحصة التدريبية. شنو هي الحصة التدريبية؟ هذا هو أهم شيء. يعني مثلا أنا كنشوف يعني مثلا في الأساتذة في المحاضرات يعني النظرية أن الإنسان ما كيهتمش كثيرا بالتعريف نتاع الحصة التدريبية. الحصة التدريبية أهم شيء عند المدرب في المراحل اللي كيمر بها والمراحل اللي كيعطيها والجرعات اللي كتعطى في الحصة التدريبية، هي اللي كتخلي، هي التي تترك المجال للجرعات في النمو، ولها مكانتها هذه الجرعات في وزن المشروع أو البرنامج نتاع التدريب، سواء نتاع الحصة أو الجرعات نتاع الحصة. من بعد الحصة كتولي حتى هي جرعة، يعني هو الحصة من بعد ما تولي جرعة تولي على أسبوع حصصي تولي جرعات، وبعدين يعني فترات تدريبية سواء موسمية أو فترية كتولي كلها جرعات. وهذه المراحل يعني نقولوا بالفرنسي لو غرافيك، يعني الطلوع والنزول سواء في الحده او الشده باش نوصلوا في واحد المستويات.
اللي كنلقاو النتيجه ديالو سواء في التنافسيه او في التدريب الذاتي او في التدريب عامه، سواء الفردي او الجماعي، سواء الاحترافي او الهاوي. نرجعوا للحصه التدريبيه. الحصه التدريبيه عباره عن عده مراحل اللي كيمر بها الانسان سواء الهاوي او المحترف باش يوصل لواحد النتيجه. عامه الحصه كتكون كبدايه تدريبيه سواء احترافيه او هاويه لا تقل عامه على 45 دقيقه. هذا بالنسبه للناس اللي شيئا ما فيزيولوجيا يعني كيكونوا في واحد المستوى. وعندنا يعني من بعد غادي نتكلم على الناس اللي كيديروا التخسيس ولا ما غاديش يبداو بهذه المسائل هذه. الحصه التدريبيه دائما فيها عده مراحل، والمراحل تاع الحصه التدريبيه كيكون عندها واحد لو بلاطو، يعني واحد المنصه ديال العمل سواء داخل ملاعب كره قدم او ملاعب الرياضيه او يعني يعني المنصات نقولوا اكسيدونتي، يعني ما كتكونش فيها يعني منبطحه، مثلا الغابات والجبال، او الحصه التدريبيه في البحر او الحصه التدريبيه حتى في الماء. يعني هذه الحصص التدريبيه يعني ممكن يعني كلها تكون عندها جرعات. فالحصه التدريبيه كتمر على مرحله الاحماء العام. الاحماء العام كبدايه لتسخين الجسم سواء بالاطالات او ستريتشينغ باش نوصلوا لواحد المستوى نتاع تمديد العضله ونبداو الاحماء العام. الاحماء العام كنمروا الاحماء الخاص، هذا كيتمثل بالنسبه لجميع انواع الرياضات. وكنبداو موضوع الحصه لان كنتكلموا حنا دائما مثلا على التدريب بدايه بالمهيئ البدني هو اللي كيتولى هذه المسائل. لكن انا كنظن على ان معرفه المدرب خصو يكون دائما ملم بهذه المسائل، يكون عنده المام باللياقه البدنيه، لان اهم شيء في التدريب ليس فقط التدريب او الحصه او نوعيه الحصه او تموقع الحصه، ولكن الجرعات والاستشفاءات. الجرعات هي اهم شيء في التدريب، والاستشفاء بعض الناس كيستصغروا مثلا الاستشفاء لا ريكوبيراسيون هو اعاده يعني الاعاده الطاقويه للجسم لتكرار التدريبي. فنقولوا مثلا الحصه كلها جرعات ومن بعد كتولي هذه الحصه جرعه. قلنا كاين الاحماء العام، الاحماء الخاص، وكاين موضوع الحصه. نرجع للمدرب هو المسؤول عن موضوع الحصه، لان موضوع الحصه يمثل تكمله للتهيئ البدني، لان عندها حتى هي واحد الجرعات سواء في الميكانيزمات او الستايلات او العمل. وبالنسبه للهاويين يعني غادي نرجع لهم، يعني الناس اللي كيبغيو يديروا تدريب ذاتي او تدريب تخسيس. بعد هذه الجرعات عندنا مثلا في نوعيه الحصه عندنا نوعيتان من المسار نتاع نوعيه الحصه داخل الحصه. نقول مثلا ربع ساعه احماء، نصف ساعه نوعيه الحصه، استشفاء 15 دقائق كيكون يا اما بالركض العادي يعني استشفائي او السباحه او رياضات جماعيه كيكون فيها استشفاءات. هذه 45 دقيقه بس يعني فقط عاديه. راه كاين الناس اللي كيدربوا مثلا ساعتين، وكاين الناس اللي كيديروا حصه او حصتين او ثلاثه او اربعه. انا شفت ناس في المانيا في دورات في المانيا كيديروا 4 حصص في اليوم، لان هناك غروب الشمس كيكون حتى 10 ليلا، كتكون 4 حصص ولكن جرعات. يعني ممكن حصه تكون فيها ساعتين او ثلاثه، ممكن تقسمها الى 4 جرعات او 5 جرعات او 3 جرعات وتتدرب فيها بطريقتك بالوسائل ديالك وبمعرفتك. نرجعوا الحصه قلنا فيها الاحماء العام والاحماء الخاص. ونوعيه الحصه نوعان، هناك المراقبه والمفتوحه. الحصه المراقبه اللي كيراقبها المدرب وكيوقف التدريب وكيسير التدريب، والمفتوحه الشيء دائما بالجرعات، ومسؤوليه الجرعه مهمه جدا في الحصه. اللعب المفتوح كيكون عندك مثلا كنقولوا مثلا التحليل فيزيو كونفيرونس، التحليل التلفزيوني او التحليل بالفيديو، كتشوف وتحلل يعني التحولات والعمل في الحصه. وكاين التحليل النظري هو نتاع المدرب الذي يميز ويقرر الاشياء المهمه والخاطئه في المساله. المهم اهم شيء انا اتكلم عن
أتكلم عن الحصة فقط. وهناك الاستشفاء أنواع وأنواع كثيرة. الأخ اللي بغى يدخل معنا دابا غير يسمح لي، لأن عندي عدة مواضيع في آخر الحصة. إلا بغيتي تدخل معايا ما كاين حتى شي إشكالية. في آخر الحصة كاين الاستشفاء. الاستشفاء هو عدة مراحل ممكن نديروه. مثلا في كرة القدم في آخر الحصة كاين اللي كيقلع يعني الحذاء، يخلع الحذاء ويعني نقولوا بالخليجي يسوي لفتين، يعمل لفتين. وكاين الاطالات، واهم شيء في الاستشفاءات استرجاع الطاقه هي الاطالات حتى هي عندها الجرعات. بدايه الحصه، وسط الحصه، نهايه الحصه. لكل مكان عندك مثلا الجرعات. بدايه الحصه دائما على الاقل كتكون فقط لغايه 6 ستريشينغ. وسط الحصه كتوصل حتى ل 15. نهايه الحصه من 25 الى 30. وهناك تقويه العضلات، وانا انصح الجميع مثلا في الحصه انه يعمل تقويه العضلات الطبيعيه، سواء بالمعدات حاليا بالرباط المتمدد يعني الاستيكات، او لي باراشوت، المظلات في الفاركليك او في التدريب الفطري. وهناك الكره الطبيه، وهناك الكره السويسريه، وهناك الوساده. وهناك عده معدات مهمه حاليا اللي كيشتغلوا بها مثلا في لان غادي نرجع عاوتاني غادي نهضر على التدريب الحلقي. هاد المعدات كنستعملوهم للتقويه العضليه الطبيعيه، وانا انصح دائما التقويه العضليه الطبيعيه لان كتعطينا ثبات في العضله وقوه عضليه مهمه. ما غاديش نمشيو للقوه العضليه الاصطناعيه، لان ممكن نستعنوا بها في التهيئ البدني التدريبي نتاع بدايه الموسم او حتى في وسط الموسم ونهايه الموسم، ولكن كتكون خفيفه جدا. الاخطاء اللي كيوقعوا فيها بعض الرياضيين هو انهم كيمشيو لتقويه العضلات من اجل انشاء في الجسم الكتله العضليه. والكتله العضليه مفيده في بعض الرياضات وغير مفيده، مثلا في كره القدم الرياضات التنافسيه. قلنا الاستشفاء اخر الحصه، ونوعيه الحصه، وكل نوعيه ديال الحصه عندها المقام ديالها في البرنامج وفي المشروع. نوعيه الحصه اللي الاستشفاءات تقدر توصل مثلا حتى بالسباحه او بالركض السريع، لان كاين ناس كثيرين ما كيعرفوش ان مثلا لا فورس اكسبلوزيف، القوه الانفجاريه في السرعات، تكون بسيطه وصغيره، كيتسمى تمدد عضلي، حتى هي داخله في التمدد العضلي. تكرارات. انا ما غاديش نقدر ندخلها الاخوان حتى شي واحد، ما يمكن كاين هنا اللي باغي يدخل معايا ولا ما نقدرش، لان عندي عده مواضيع. اللي بغى يدخل معايا في اخر هذا الحصه. غنمشيو للتدريب الحلقي. التدريب الحلقي هو عباره عن عده حلقات اللي كنمروا عليهم بجرعات متوازيه، اللي كيكون مثلا فيها يعني مراحل نتاع الجسم، مثلا نقولوا اليدين والرجلين والتناسق والتقويه و لا غولونس نتاع مثلا نقولوا كره القدم. يعني الفنيات كيكونوا عندنا عده حلقات. مثلا المظلات عندنا، مثلا التقويه العضليه بالاربطه المتمدده. يعني كيكون انا في واحد التدريب حلقي درته في نادي اتحاد المحمديه بالمغرب، درت فيه 16 حلقه. وكل حلقه عندك مثلا الجرعات نتاع العمل والجرعات نتاع الاستشفاءات، ودائما تكون بسيطه، مثلا دقيقه في دقيقه او دقيقه في دقيقتين، وكيكون فيها اطالات ما بين الدقيقه والدقيقتين. ولا يعني كنوصلوا ان مثلا نمروا من حلقه لحلقه، وكيكون الهدف ديالنا هو تقويه الجسم عامه واكتساب تقنيات فنيه. وهذه الحصه حتى هي عندها المكانه ديالها، وعندها اليوم ديالها، وعندها الفائده ديالها، وعندها الجرعات ديالها. والتنوع الحصصي بالجرعات الموازيه كيعطيك واحد الفائده اللي مهمه جدا لليوم الموعود. اليوم الموعود هو يوم المباراه او يوم التنافس في جميع الرياضات. ف يعني الانقاص من هذه الجرعات الحصصيه كيعطيك انك مثلا الى تكلمنا على مثلا اسبوع نتاع الراحه، كتعطيك انك لازم تعيد التدريب نتاعك عامه. هذه بالنسبه للناس التنافسيين. الى جلست
اسبوع فقط لازم تعيد مثلا 42 يوم نتاع التهيئ البدني، واذا جلست شهر كانك لم تتدرب نهائيا في حياتك. هذا الشيء علماء فرنسيين هما اللي وصلوا لهذه النتيجه هذه. كنتحدث على المحترفين وغادي نرجعوا للهواة ومشروع لياقه بدنيه. غنمشيو المشروع لياقه بدنيه. شنو هو مشروع لياقه بدنيه؟ مشروع لياقه بدنيه هناك التنافسي، وهناك مشروع لياقه بدنيه الهاوي. هناك التدريب الذاتي والتدريب الجماعي والتدريب يعني التخسيسي. نقولوا مشروع لياقه بدنيه بالنسبه للانسان كيفاش يتدرب، لازم يكون عنده واحد المشروع، يكون عنده واحد الجرعات. وبالنسبه للاحترافي عنده واحد التوازن في الجرعات باش يوصل لواحد المستوى. فالمستوى العالي في التنافسيه كيمر بعده مراحل اللي هما مثلا التدريبات الفيزيولوجيه الهوائيه، وبعدين التدريبات الفيزيولوجيه الهوائيه واللا هوائيه، باش كنوصلوا ونمروا مثلا بالنسبه للمحترفين في جميع الرياضات انهم كيمروا بهذه المراحل باش يوليو يعني في واحد المستوى تنافسي اعدادي. وكندخلوا المستوى التنافسي التربصي او المستوى التنافسي نتاع المباريات اللي كنمروا بعده مراحل، عده مباريات مثلا 5 إلى 6 مباريات باش كنوصلوا لو توب الاعلى مستوى نتاع التنافسيه، باش يكون عندنا واحد المستوى عالي. فلهذا البرنامج التدريبي سواء نتكلم على الاحترافي، انك الا بديتي قبل اذا اقمت مشروع تدريبي تهيئي قبل الفرق الثانيه فكتوصل انت واحد المستوى اللي ممكن تربح النقاط وتكون في لو توب فيزيك، في اعلى مستوى من ناحيه اللياقه البدنيه اللي فيه عده مراحل مهمه جدا، اللي ما خصكش تستنقص من هذه الجرعات باش توصل لواحد المستوى وتدخل التنافسيه. المباراه الاولى الثانيه الثالثه خصك تربحهم لانك انت استعديتي احسن من الناس. والعكس، ان الانسان اللي ما كيتدربش وما كيجهزش روحو يعني ممكن في بدايه الموسم غادي يلقى واحد النتائج ايجابيه، ولكن غادي يوقع له نزول، لان لو غرافيك يعني النبضات نتاع التهيئ البدني في البرنامج يعني هناك طلوع نزول، هناك طلوع واستشفاءات كتوصل للقمه، وهناك طلوع نزول بسيط، وهناك ثبات في اخر الموسم. علما ان التهيئ البدني فيه ما بين الموسمين وبداية الموسم ووسط الموسم نهاية الموسم يمر عبر عدة مراحل علمية باش كنوصل لهذه المستويات. نرجعوا للتدريب الذاتي. هناك أخطاء مهمة بداية اللباس هذه من الخبرة، حتى أنا ارتكبت هذه الأخطاء. أن الإنسان كيظن أنه إلا يلبس بزاف ما كاينش مشكل في المطر او في البرد، ما كاينش مشكل، ولكن التهيئ البدني او التخسيس او اي شيء ماشي اللباس اللي كيؤدي بانك تنزل الوزن. هناك عده اشياء يعني زمنيه وطاقويه وتغذيه وعده اشياء مهمه اللي غادي تمر بها. مثلا نقولوا مثلا كجرعات، انا ما كنقولكش ما تاكلش مثلا، ولكن التغذيه الرياضيه كل، ولكن كل التغذيه الرياضيه وماشي بديك الكثره اللي الانسان مثلا غادي يزيد في الوزن. فنقولوا مثلا التدريب الذاتي كتوضع واحد المشروع شخصي، مشروع بنائي ديالك انت شخصي، سواء ليك انت او بالنسبه للهواة او المجموعه او المحترف او لا اي واحد، كياخذ واحد المشروع تدريبي ذاتي كيمر بعده مراحل يعني جرعاتيه. كنبدا دائما من البسيط الفيزيولوجي الى الهوائي الى اللا هوائي، لانك توصل واحد الوقت مثلا نقولوا مثلا بالنسبه للناس ما نهضرش على حتى نوصل التخسيس، يعني كاين اشكاليه الوزن خاصه في العالم العربي وعالميا، حتى في امريكا في كندا في عده دول، ان زياده الوزن كتبقى اشكاليه كبيره. قلنا في هذا البرنامج هذا كتمر بعده مراحل ديال التخسيس، يعني كتدرب فيزيولوجيا كتوصل لواحد المستوى، كتبدي في مثلا عنده الشحم التقادمي، كتبدي اولا فيزيولوجي ولا تخسيس على تخسيس الاوزان. وكانوا معايا يعني علماء تاع الرياضه هذا الخليط نتاع المسائل عطاتني واحد الخبره تقريبا حاليا 36 سنه خبره في جميع المجالات. قلنا يعني هذو هما المسائل نتاع التدريب الذاتي. خصك تبني على واحد المشروع تدريبي،
وبالمساله انا دائما نرجع للمسائل نتاع اللباس، ما عندهم حتى علاقه بالمشروع التدريبي. من الاحسن يكون عندك لباس بسيط من القطن، وفي البرد يعني تلبس شيئا زياده من القطن، ودير التدريب ديالك. الا كانت الامطار ممكن تدرب او لا ما تدربش. وهناك عده وسائل للتدريب، هناك المنصه التدريبيه، وهناك البحر، وهناك الجبال، وهناك الغابات، وهناك الارتفاع، وهناك يعني عده اشياء، يعني التقويه العضليه الصناعيه والتقويه العضليه الطبيعيه. هادو عده اشياء اللي ممكن نستغلهم. باش انا ما غاديش نقدر ندخل حتى شي واحد الاخوان، لان عندي مواضيع هنايا حتى نكملهم وندخلوا. نكملهم ومرحبا باي واحد. مشروع التخسيس. الانسان كيشوف الجسم ديالو، وكي يعني يشوف واحد الخبير، او يشوف هو راسو مثلا التخسيس. لان التخسيس انواع، كاين التخسيس نتاع الفائض الشحمي، وكاين التخسيس نتاع الوزن الزائد، والتخسيس العادي باش كتبقى في الفورما. يعني الفائض الشحمي راه كاين الناس اللي كيدوزوا 120 كيوصلوا حتى 250، كاين ناس 600 كيلو. انا مثلا عند وصولي للامارات درنا التخسيس نتاع الناس عندهم 180 200 220، ودربتهم بواحد الطريقه. لان هاد الناس هادو يعني حتى الى داروا المسير باش يدور خصك دير له دوار عندنا حنا في المغرب يقولوا له رونبوان. يعني هذا الانسان هذا، وحتى التدريب ديالو بالجوطي يقولوا هما، يعني الحذاء الرياضي يقولوا له الجوطي. هذا الجوطي هذا يعني ممكن يلبس النعل، لان النعل واكثريه هاد الناس هادو كيكون عندهم السكري، وكيكون خطير انهم مثلا يلبسوا الحذاء. وحتى في اللفه انه مثلا اذا درت له مثلا فقط 20 متر او 15 او 30 متر. وهذا التدريب هي اللي لقات واحد الصدى جميل جدا. يعني اول حصه مع ناس فيهم من 160 حتى 220 كيلو، يعني كدير لهم مسير وكدير دوار اللفه باش يدور، عشان يعني مثلا الركب ديالو الانكل هي لا شوفي. هادو ملي كيدور عادي، وباش يدير مثلا المسائل. التكرار ديال الحصص، هاد الناس اللي عندهم واحد الوزن فائض يعني ما غاديش تبدا لهم يعني كل يوم، ولا عندهم مثلا 3 الحصص في الاسبوع. واهم شيء في هذه الحصص انك كدير دروس بيداغوجيه اللي كتعطيك مثلا السيكولوجيا نتاع هاد الناس هادو، يعني تحفيزيه. كتكلم على التغذيه الرياضيه، وتتكلم على يعني الانسانيه. يعني هاد الناس كيكونوا فاقدين نتاع الثقه. كتكلم في هذه الاشياء، وتتكلم في المسائل نتاع نوعيه الحصص. ما فيش حصه ما تبداها وما لازم انك تتكلم عن نوعيه الحصه والهدف من الحصه ومشروع نتاع الحصه، وفين غادي نوصل بك انا مثلا، سواء من التدريب او النصائح الغذائيه. يعني درت انا دوره تكوينيه في النصائح الغذائيه مع اخصائيه نتاع نادي هومبورغ الالماني في المانيا. يعني اي شيء يباح حاليا في كارفور في المحلات المعلبه لا فائده من اي شيء، والمشروبات خاصه والمعلبات. والخبز الابيض، يعني خبز الاسود، خبزه واحده تساوي فائده نتاع 10 خبزات من الدقيق الابيض. المشروبات لا فائده، صفر فائده، لن يفيدك في اي شيء. انا انصح بالسمك، انصح بالغذاء المطبوخ يعني مفور، يعني بالماء والمشوي على الفحم. هذو اشياء مهمه جدا. كما تريد في هذه الاشياء، خاصه السمك والسلطه والاشياء الطبيعيه بالفرنسي البيو. هادو اللي كيساهموا في الطاقه ديالك. بالنسبه للتخسيس تاع الوزن، قلنا هناك الشحم الفائض والشحم الزائد، والشحم العادي الذي يوجد في الجسم. الشحم الفائض اللي كيكون مثلا هناك شحم فائض وهناك شحم متقادم، والشحم الزائد كذلك فيه شيئا من الشحم الفائض. الشحم الفائض اللي هو كيكون عباره عن سائل، والشحم المتقادم اللي كيولي مثلا يعني صلب. فهذا الشحوم يعني يجب تكسيرها عبر مراحل. كتكسرهم وانزال الوزن على الاقل 3 اشهر، عاد كتوصل يعني واحد المستوى اللي كتمر به على مرحله انزال الوزن باقصى سرعه.
هذه المستويات هذو الانسان خصو المزيد من الصبر، ويلعب على مساله الجروعات والتوقيت. ما تلعبش على المسافه والركض السريع. عندنا احنا هنا في المغرب في اي اول يوم يركض يضرب 15 كيلو 5 كيلو سرعه انفجاريه. هذو اخطاء كثيره. اهم شيء هو الركض في الهواء، ركض بسيط، واهم شيء هو التوقيت. ممكن الناس المبتدئين يبدا مثلا الاسبوع الاول 15 دقيقه 15 15 15 ويدير مثلا يومين يوم راحه، يومين يوم راحه، وانت غادي. يعني مثلا دير مثلا في الاسبوع الاول 15 15، الاسبوع الثاني 20 دقيقه 20 دقيقه، ثالث 25 25، وانت رايح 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 في الهواء توصل 3 شهور تكون مريت على. لان اهم شيء في التخسيس الناس ما كيعرفوش ان التخسيس يكون في التعب. ان التخسيس في التعب لما تمر على مرحله انك مثلا انت على راحتك، وانت يعني مثلا فوق ال 45 دقيقه، تولي مثلا لما تمر على هذه المراحل هذه وتولي كتسوي تدريب. انا قلت اسوي بالخليجيه 10 سنوات في الامارات. دير هذه التدريب، يعني تمر على مثلا فوق ال 45 دقيقه، يعني غادي تدخل في الصعوبات وبدايه يعني الانجاز الطاقوي في الجسم. يولي مثلا الجسم في عود مثلا مشات الطاقه نتاع العضله كياخذ من الشحم، لان الشحم دائما الجسم كياكل من الشحم. ولا تشوف لي العرق وتقول اوكي انا والله يعني عرقان، يعني تكلمت شويه خليجي لان ربما معنا الخليجيين يقول اوكي انا طب سويت لي حصص. اهم شيء في التدريب هو الاكل من الشحم، لان الطاقه دائما تكون حتى من الشحم. والشحم ما كيخرج فقط بالعرق، راه كيخرج من الهواء، يخرج من شهيق زفير. وهذا هما الطرق والسبل. انا ما بغيتش ندخل يعني مثلا في مسائل علميه في المسائل لان كاين علماء نتاع هادشي. الطاقه تكلمت في كل شيء. يعني الطاقه بالنسبه للانسان اللي باغي يتدرب لازم يعرف ان مثلا الجسم كيعطي عبر الجرعات كيعطي طاقه وكينتج طاقه. نتكلم يعني بالعادي باش الانسان يفهم. التكرارات، علاش كيقول لك التكرار والاستشفاء؟ التكرار نتاع المجهود، كدير واحد المجهود وكتنتج في الاستشفاء الطاقه اللي كياخذها الجسم، سواء في العضله او في الانتاج الطاقوي ديالو، كياخذها وكيعطيها مثلا العضلات او يعطيها للجسم باش ينتج عاوتاني واحد. كتصرف هاد الطاقه عاوتاني في التكرار نتاع واحد الطريقه تدريبيه. كتخسر هاد الطاقه وكترجع بالاستشفاء عاوتاني تخسر هاد الطاقه. علاش كنقولوا حنا الجروعات؟ لان مثلا اذا ركضت بسرعه انفجاريه 10 امتار عندك دقيقه نتاع الراحه، وهذا الشيء على حسب الفئه السنيه. راه الطفل الصغير ماشي هو المتوسط، وماشي هو الانسان الكبير، وماشي هو الانسان الشيبه كيفاش يقولوا الاماراتيين على الناس اللي كبر في السن مثلي انا، كيقولوا لهم الشيبه يعني كبرت في السن. لما تكون كبير في السن عامه التدريب ديالك كتكون بالمسير. المسير اهم شيء، سواء كنت مريض عندك السكري او عندك الامراض او باغي دير تدريب فيزيولوجيه عاديه، عندك فقط المسير وشيئا من الاطالات. لان الاطاله هي اللي كتخليك نشيط وكتخليك تمشي للبيت وتاخذ شاور اللي هو الدوش. عندنا حنا في المغرب بالخليج يقولوا شاور. تروح تسوي لك شاور وترد على حصه ثانيه بعدين اللي غادي تلقاك في واحد النشاط، واحد الحب. وهناك التدريب السيكولوجيا، ان الانسان مثلا ما يعملش. ان هذه مهمه بالنسبه لي. انا كان بعض الاحيان كنت كنسوي يعني ندير 16 كيلو لوحدي. يعني لما تكون عندك الاراده الذاتيه نتاع التدريب ما تستناش واحد ثاني يقول لك نمشي معاك ولا تروح معاه ولا تروح تدرب. تعمل في بين عينك ان عندك تدريب يعني فتري، يعني مبدئي ومتوسط وبعيد المدى. يعني دائما كتعمل في نفسك انك شنو هو المشروع نتاع الجسم ديالك او المشروع التدريبي الاحترافي. نرجع شيئا من التدريب الاحترافي. بالنسبه للتدريب الاحترافي هناك الفردي وهناك الجماعي وهناك الذاتي وهناك التدريب عن طريق المدرب. فالانسان من الاحسن انه ياخذ معلومات مهمه في المشروع، او ياخذ طريقه المدرب ويمشي يتدرب فرديا. الاشكاليه اللي عندنا حنا في العالم العربي ما عندناش احترافيه في التدريب، سواء لا الذاتي ولا الاحترافي. يعني حتى
الاشكاليه حتى في بعض المدربين، والمسامحه على هذا الكلام، لان الجرعات اللي كيعطيها المدرب والطريقه الريتميه نتاع الصوت ديالو، التحكم تاع الحصه ومنصه الحصه وموضوع الحصه والكلام عن الحصه قبل بدايه الحصه والهدف من الحصه داخل المشروع الحصصي، يعني داخل البرنامج هادو، باش كنوصل لواحد المستويات عاليه وعاليه جدا، باش نوصل انني نكون نفسي او نكون فائده للعبه الجماعيه. علما ان التدريب الذاتي الفردي او التدريب يعني الشخصي فهو عمل فردي لعمل جماعي، فما يمكنش انا مثلا نكون كنشتغل انا مثلا في التقويه العضليه نتاع القوه او نتاع الكتاليه. فاهم شيء انا مثلا كنشوفوا هذا الشيء في افريقيا، عندنا حنا هنا في افريقيا، ان المورفولوجيا والقوه العضليه والكتله العضليه اكثر منا بكثير، حتى السرعات الانفجاريه والقتاليه. يعني هادو مسائل اللي كيكون مثلا يعني تاريخيا لما مساله التغذيه الطبيعيه او المورفولوجيا او حتى التدريبيه. يعني الانسان اذا دربت انا ذاتيا فيزيولوجيا او بدنيا وصلت واحد المستوى عالي، واخي واصدقائي وصلوا واحد المستوى عالي، فكنمثلوا واحد كتله جسديه قويه اللي كيكون فيها القوه العضليه الكتاليه او القوه العضليه. فبهذه الاشياء وكتكون مثلا الفيفاسيتي، يعني السلاسه العضليه والتناسق العضلي الجسماني، هذا الانسان يعني كيفيد الفريق وكيفيد نفسه. زائد ان مثلا الكيلومتراج، يعني ركضك يعني في اختراق الريح او في الملعب وفي المساحات وفي جغرافيه الملعب، هادو يجي عن تدريب. واهم شيء ان مثلا التدريب الشخصي هو اللي كيعطينا الجماعي. تحيه للجميع، انتهت الحصه. بغى شي واحد يدخل معايا مرحبا، وما غاديش نكثروا لنا باش يبقى الفيديو قصير، لان كنشروا في الفيس كيشوفوه اشخاص يعني هنا في المغرب وخارج المغرب. شكرا لكم، وهذا كان درس نتاع نعيد مره العناوين باش تعقلوا عليهم. الحصه التدريبيه، ما هي الحصه التدريبيه والمنصه التدريبيه وبلاطو التدريبي. التدريب الحلقي انواعه ومميزاته ومعداته، مشروع اللياقه البدنيه. التدريب الذاتي الشخصي سواء الهاوي او الاحترافي. مشروع التخسيس من الوزن الفائض والوزن الزائد والوزن العادي اللي كيكون في الجسم. الانقاص من الوزن، كيفيه الانقاص من الوزن، الطاقه وكيفيه استرجاع الطاقه. نخليو هذا الفيديو قصير هكا اللي بغى يشوفه مره ثانيه. معكم الاطار الوطني موسى بن زروال، اختصاص كره قدم ودراسه وتكوين في جميع الرياضات، خبره داخل المغرب وفي المانيا والامارات لمده 10 سنوات، مدرب سابق نتاع ناديين، اقدم نادي في دوله الامارات نادي الرمس الاماراتي درجه اولى احترافي، ومدرب لنادي مسافي بمنطقه مسافي في دوري درجه اولى الاحترافي، مدرب منتخب عسكري